عليكم. ها انتم شوفوا هنا عاوتاني الشباب، ها انتم شوفوا الحمري كيهبط عليه كله غيهبط للقاع، كله غيديه. ها انت ها هو دابا تيجبدو من هاد الجبل هذا، ها انت هاد الحاشيه ديال هاد الحتر اللي كانوا تيلوحوا الحمري، ها انت شي هاد الحاشيه هادي كامله غادي يديوها، انت تيهبط تيدي منها الحجره، هو تيطلع نشوف كيكلا منها. انت شوف الحمري كيهبط، هذا كله غيمشي هاد الحجر هذا، انت فين لاح البحر، لا لاح البحر. وتا البير اللي داروا جيه تقصر البحر داروه فرنسا في ايام الاستعمار باش يتنفس الحجر ما يتهرش، او جاو المغاربه دابا راه سدو داروا فوق منه جرده وسدوه. شوف القرايه فين كاينه، لما تمشي تماك تلقاه مسدود داروا فوق منه الورد، البحر يفحتاش. شوف الحمري كي داير، انت كيهبط للبحر، انت شوف كي تياكل من هاد الجبال هادو. انت شوف الحمري، انت الحوت كاين في المغرب، اش بقاو خلاو من حوت. وملي هبط لك هادشي بدا يدقدق في هاد الحجر، بدا يدقدق في القاع، واش بقى من حوت؟ والو المرعى ديالو كاع هلكوها، كاع صافر، كاع خوا. هاد البلاصه هادي كلاها، انت هادي كلها كانت رمله، كلها ديال البحر، شمش فيها وكلشي. شوف كيلوتوها بهاد الحجر بهاد الشيء هذا. انت بلاتي دابا راه دايره التخليه، لا تيجيو المواج وتشوف وهاد الحجر تيديو من النص. وبالليل دابا بالليل ما يبقاش هاد الحجر، عاود يجبد حجر اخر من الحاشيه. المواج عاوتاني جايين، ها شوف شوف الحمري، شوف كي تيضرب في الحاشيه ويهبط. ها انت شوف كيجي. ها انت كاع الحمري غيهبط، ها انت كاع هذاك الحجر غيديه. ها انت شوف ها انت شوف الحجر كي غادي بيه. ها انت سيدي لا يقرب على صوتك، لا هو تيلعب الكاميونات والبحر تيديه. السلام عليكم.